هذا الحية مشي العريضة شكون؟ أستاذة؟ كي راك بيرلو ولدي؟ هذا شتا هو أستاذة؟ عرض أزياء؟ ما عجبتكش اللبسة؟ سمحي لي أستاذة، بصح هذه تبع عريضة، تبهديلة. الله يعرض لك الجناب. لو غير جيتي عريضة نقولوا معليش. وخر عليا وخر. ما كاش كاع واحد يطلع ال moral غير الفاكرة وخوه. ايام من بعدها bye. عرضة وصاي، حية وصاي. يا قلبي خاصة مولاه المرحوم الله يجيبها له، كملت معاه. مسكينة أستاذة ما عندها لا زهر لا زين لا عرض، وزاد تعرض عليها الهم من كل جهة وعرض. هذا الحية العريضة شكون؟ بيلو. وردة أختي العريضة. شفتها المخروطة كي ولت؟ شكون دي المعروضة؟ المخروطة. الأستاذة. واه. صبغ شعرها rose jumbo. لا مشي jumbo. Rose Rambo. لا لا. Rose flambeau. اودي rose bonbon. واه c'est joli c'est joli. انا تبان لي بلي تعرضت للسحر. يا ودي هادو اللي يقروا بزاف في صالون هاك كي كبروا يتقرمدوا. زعما من العراضه؟ قرايه. واه والله لا قرايه بزاف تقرمد. ليشان مزيان ما قريناش ما كورانا مقرمدين دروك. ورده والله لا دعوه عريضة. هيا بيرلو خويا تهلا في روحك. طريق عرس سلامه ورده اختي هي. ويعطيه. عارضه وصاي، حيه وصاي.